النهارده هعمل لكم قراءة. هل في خطوبة؟ يعني هنشوف كده جاي خطوبة ولا ايه نظام. طب هنشوف شكله وعمله، هنشوف كل حاجة عنده يعني ان شاء الله النهارده. بصوا، مبدئيا الشخص ده تعب جدا في حياته. يعني هو اللي بنى نفسه بنفسه، هو اللي اجتهد على نفسه من صغره. يعني لما يجي يحكي معاكم هتلاقوه ان هو بيقولك انه مثلا اشتغل من هو عنده 10 سنين مثلا، او تعب في حياته، مر بكذا شغلانة أو مر بكذا تجربة عمل. وهو طموح جدا، يعني عاوز يبني نفسه. هو فعلا دلوقتي وصل ان هو بنى نفسه وعامل كيان وكارير لنفسه عالي قوي قوي قوي. الشخص ده مركز كبير. انا لسه ما شفتش الشغل، بس يعني هو باين كده انه مركز كبير في الدولة مثلا، او مركز كبير في الشركة اللي هو فيها، او هو صاحب شركة اصلا وتحتيه ناس هو اللي بيديرهم. الشخص ده قيادي. يعني هو اللي بيمسك فريق العمل مثلا او حاجة زي كده. حكيم جدا في قراراته، بيعرف يتكلم كويس. يعني لو قعد وسط ناس بيبقى كلامه موزون، الناس بتروح تستشيره في الحاجة. صحابه مثلا بيروحوا يستشيروه آه، في حياتهم. هو مساعد جدا للناس. الشخص ده مر بخذلان كتير في حياته قوي. أدت إن هو وقف مع نفسه وقفة وقال لأ، أنا هبني نفسي بنفسي وهعمل لنفسي اسم وهعمل لنفسي كارير، وهو ده اللي وصل له. يعني طموحه عالي جدا. والشخص اللي زي ده وطموحه مش بيقف، يعني هيفضل برضه طموح. آه، مهما وصل من الأموال ومهما وصل من المناصب أو الكارير في العمل، هو هيفضل كده. الشخص ده شايل مسؤولية بيت، ممكن يكون متزوج وشايل مسؤولية بيت، أو شايل مسؤولية أهله، إخواته، بابا ومامته. ما شاء الله، يعني هو معاه فلوس، فممكن يكون هو اللي بيصرف على أهله عامة. تمام. دي نبذة كده عن شخصيته. ممكن يكون الشخص ده مسافر بعيد، يعني شغله بعيد عن البلد اللي انتوا فيها. يعني هو من نفس البلد اللي انتوا فيها، بس هو رايح يشتغل في بلد تانية واتغرب وبنى نفسه زي ما قلت لكم كده، ومبسوط باللي هو وصل له. بس طموحه برضه عاوز يوصل للأحسن وعاوز يوصل للأفضل. الشخص ده بيعرف كويس جدا الكلام اللي بيقوله، كلامه موزون. آه، متحكم شوية ومش بيعبر عن مشاعر نهائي. يعني معلش بقى، اعذروني. مش بيعبر عن مشاعر، متعرفوش منه حاجة. بس هي رومانسي جدا جدا جدا، بس مش بيبان عليه اللذينة، بيخبي يعني. طيب تعالي انت اللي وقعتي. اه، انا لسه شفت الشكل، بس هو ظاهر عليه ما شاء الله امور يعني. جذاب قوي، جذاب. كل الناس بتبص عليه طبعا، هو شخص بالمواصفات دي اكيد كل الناس هتبص عليه. زي ما قلت لكم الشخص ده مهاجر، مسافر بعيد عن المكان اللي انتوا فيه. حنون لكنه يخفي. طب بتخفي ليه؟ ما شاء الله بيساعد اللي حواليه يا جماعة. يعني هتلاقوه زي ما قلت لكم بيساعد أهله، وغير أهله بيساعد أصحابه. بيساعد بيحب مثلا يخش في جماعات خيرية. آم، أو الناس اللي بتعمل تطوعات أو تبرعات أو كلام من ده، هو بيساهم. بيحب إن هو يساهم في الحاجات دي. طيب نخش بقى نشوف الباقي شكله. شعره اسود. زي ما قلت لكم هو آه، راسي قوي يعني، خطواته مدروسة. يعني الشخص ده من أولها كده خطوبة زواج، زي ما طلع لي في أول كارت. ده خطوبة زواج، يعني مش بيحب يلعب. لا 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 لا. مكانه ولا مكانته اللي هو وصل لها ولا شخصيته ينفع إن هو يلعب معاكي أو معاك عامة. أنا بتكلم كولد أو بنت. وشعره اسود زي ما قلت لكم، مسافر او بعيد عن المكان اللي انتوا فيه، او انتوا في مدينة وهو في مدينة. أم، شعره اسود وطوله متوسط الى طويل. بشرته بيضة او قمح مايل للبياض. ده اللي طلع لي.
رفيع مش تخين، يعني جسمه وسط كده مايل للرفع، مش تلاقي تخين. أو رياضي مثلا وليه عضلات أو حاجات من كده. ولو بنت فيها جسمها ممشوق وطويلة، البنت دي شعرها أسود، ولو ولد برضو شعره أسود وعيونه سود برضو أو بني، يعني مش ملونين. تمام. ده شكله عمله. وقلت لكم الشخص ده مسؤول في الدولة. الشخص ده مسؤول في الدولة. ممكن كمان يكون ليه سلطة. الشخص ده ليه سلطة ما شاء الله. الشخص ده يا جماعة متحكم في حد، يعني ممكن يكون رئيس رئيس في شركة ومتحكم في الناس اللي حواليه، مثلا الموظفين، أو مسؤول في الدولة عامة. قاضي، آه، ضابط، ضابط جيش، ضابط شرطة، أي حاجة يعني. ليه كلمة وليه سلطة في البلد اللي هو فيها عامة، أيا كان بلدكم. والناس بتسمع كلامه. معنى إن الناس بتسمع كلامه يعني هو ليه كلمة وليه سلطة في المكان اللي هو فيها. ليه شغل خاص بالحكومة. الشخص ده ليه شغل خاص بالحكومة. الشخص ده عنده عربية، راسي. هتلاقوه راسي كده وتقيل، مش بيتكلم بسرعة، لأ كلامه موزون وبيتكلم بالراحة، تفهمه كده. بص، لو انت بنت ده هتحسيه زي الأب ليكي أو زي المرشد ليكي، شخص كبير. تس- تمام. انت تعرفه ولا لأ؟ وده العلاقة دي كويسة ولا لأ؟ اه. طيب انت تعرفه ولا لأ؟ بصوا، انت تعرفه ولا لأ؟ فالشخص ده لسه في البداية، يعني ممكن تكون انت لسه متعرف عليه، او بالنسبة لك ده كراش مثلا، لسه ما فيش اعتراف، او ما تعرفوش اصلا ولسه هيبتدي انه يظهر في حياتك. ده التقى منكم بداية جديدة، يا كراش مثلا وهيجي يعترف، او شخص جديد لسه مظهرش في حياتكم وهيظهر ان شاء الله. وهنا برضو بداية. تمام. او ده شخص العلاقة ما بينكم انتهت وهترجع تاني، بس انتهت ان خلاص مبقاش في بينكم كلام، انتوا اتنين سبتوا بعض. او مبقاش بينكم كلام اصلا، الموضوع انتهى. فده كارت الدس، يعني كارت الموت. الموت يعني مش معناه ان الموضوع انتهى، لا. طبعا بعد الموت في حياة جديدة، فبيبقى حاجة انتهت وحاجة هتبتدي بعد، يعني هيرجع. طيب العلاقة دي كويسة ولا لأ؟ طيب أنا جايلي هنا إن لو الناس الشخص ده كان في حياتك فهو هيصلح من نفسه الحاجات اللي كانت مضايقاك وهيرجع. يعني الشخص ده هيصلح من نفسه. تمام. طيب زي ما قلت لك كده، لو كانت العلاقة دي قديمة، شكلها سببت لك في جروح كبيرة قوي وتعبت منها جدا، او كان الانفصال ما بينكم صعب او ما كانش كويس، فان شاء الله هو هيصلح وهيرجع في حياتك تاني. الشخص ده بيراقبك في الفترة الحالية، وهيجي وهيتكلم. ان دي الشمس، والشمس طبعا بتبقى كل الناس شايفاها. فمعنى الشمس يعني الموضوع بتاعكو او الخطوبة او الحاجة اللي هتيجي دي او الجواز، الناس كلها هتعرفها. وهو على فكرة هو ناضج بس قلبه حنين. تمام. اه النصيحة هنا بيقول لك it's safe for you to love، يعني الشخص ده آمن للحب. بيقول لك open your heart، افتح قلبك عشان to give، عشان تعطي وتستقبل الطاقة بتاعة الحب. تمام. وهنا بيقول لك retreat، يعني في رجوع للناس اللي زي ما قلت هنا ايه، طاقة آه هي يعني هينهي الموضوع وهيرجع لك تاني. طيب عندي برج الأسد وبرج سرطان ميزان، سرطان تاني، حمل،
الثور، العقرب، الحمل تاني، الطاقة النارية كبيرة. طيب تاني، وكارت ذا وورلد ده طبعا كل الأبراج. تمام. طيب شكرا لكم. كل جديد بعمله. طيب هنخش على المجموعة التانية. شخص غامض، في حاجات خفية. الشخص ده يظهر كده ان انتوا تعرفوا بعض. بصوا، الشخص ده رومانسي وعايش بروح الشباب. يعني من الناس اللي تحب المغامرات في الحب الرسايل مثلا، والحاجات اللي هي زي ايه، اللي بيعمل مفاجآت مثلا اللي بيحبوا حاجات من كده. طيب الشخص ده انت يخيل لي كده تعرفه، والله اعلم. تمام. الشخص ده كان في علاقة معاك، كنت حاسس ان هو خايف عليك حاجة، بيخدعك. كان يعرف عليك حد مثلا، علاقة ثلاثية. ألمك كتير جدا. او ما كانش مثلا بيحبك بالقدر الكافي اللي انت عاوزه، او ما كانش بيديك قد اللي انت بتعمله. يعني كان انت بس اللي بتقدم حب، وهو لا، انت اللي بتقدم اهتمام وهو لا. ممكن تكون في الاول حببك فيه ان هو بيعمل لما بيحب مثلا او كده. في الاول كان يكلمك مثلا طول الليل وطول النهار، ويبعت لك في رسائل حب، ويبعت لك ورد. يعني حاجات من دي، يبعت لك اغاني، الكلام من ده. فممكن يكون شدك ليه، بس بعد كده طريقته اتغيرت معاك. وحسيت ان هو بيخدعك او بيعمل حاجة انت مش عارفها. انت ارتحت له قوي في الاول، وبعد كده خليك متألم، خليك مش بتعرف تنام الليل، بسبب ان انت شكيت ان عنده علاقة ثلاثية، او ان هو يعرف حد تاني عليك. تاني، الشخص ده ممكن يكون من أصدقائك، أو كان صديق ليك، بعد كده دخلتوا في علاقة وكان بيعاملك كويس، وبعد كده بقى يعاملك مش كويس، وبقى كل الحب اللي اداهولك بقى يتحفظ عليه، ومبقاش يتكلم زي الأول. تمام. خليك في طاقة زعل، في طاقة اكتئاب، في طاقة إن أنت مش بتنام، زائد إن هو دلوقتي برضه في نفس الطاقة دي. طيب احنا نكمل بقى بقية الحاجات دي، عشان الشخص ده شكله كده تعبك. احنا نعرف شكله عشان تبقى عارفه. شكله ندمان. الشخص ده ندمان عليك على فكرة، وهو اللي جاي في طقطق. آه، واللي جاي في طقطق طلع لي هو. الشخص ده عارف قيمة الحب اللي انت كنت بتديهوله، وندمان عليك. ممكن يكون طويل ورفيع، ممكن يكون في شعر أبيض في شعره، أو شعره مش أسود أوي يعني، ممكن يكون شعره بني. حصل خناقة ما بينكم، حصل خناقة ما بينكم وسبتوا بعض، وهو يا عيني يعني خلاك متألم جدا. ممكن يبقى الشخص ده أبيض مايل للقمحي، أو أبيض بس يعني مش أسود. مم. ممكن يكون كان بيتكلم على جسمك كتير أو شكلك، فأنت حسيت إن هو نيته معاك مش خير، الشخص ده. أو في حد بص للعلاقة دي أو حسد أو سحر أو حاجة زي كده، واتقلبت. الحب اللي كان باين في الأول راح. طيب هو عمال يراقبك في الفترة الحالية. طيب انت تعرفه، انت طبعا تعرفه ده بالتأكيد، وشايل منه كتير، او شايل آه اللي هو عمله فيه، شايل منه، انت شايل منه. هو ألمك يا عيني قوي، ألمك، وانت رحلت عنه بعيد، وشايل الهم يا عيني، مش عايز تتكلم. انت شخص محافظ جدا على نفسك، شخص عارف القيم والمبادئ والتقاليد والعادات. بتعمل حدود للناس. ممكن يكون هو كان بيتكلم معاك في حاجات
انت مش حاببها، فحسيت ان لأ. طيب نشوف عملوا ايه. ممكن يكون ليه علاقة بالطب الشخص ده، او صاحب مشروع، او مهندس ديكور، ليه علاقة بالديكور عامة او بالتجميل، او حد في الدولة، شغال في الدولة في الحكومة، ليه منصب يعني زي ما قلت لكم كده في الفقرة الأولى، ضابط، محامي، قاضي، حاجة زي كده. طيب العلاقة دي هتبقى ايه؟ وبيقول لك هتبتدي بداية جديدة. ونشوف النصيحة. مم. طيب بصوا، آه، العلاقة دي بالنسبة لك انت هو عاوز يبتدي معاك بداية جديدة، وهنا بيقول لك ابتدي البداية الجديدة. بس في النصيحة بيقول لك ادي العلاقة دي فرصة. في حد بيقول له كده، طبعا طاقات مختلفة. وهنا بيقول لك release your ex. بصوا انا هقول لكم، لو الخناقة ما بينكم حصلت بسبب اي حاجة تافهة، يعني ما كانتش حاجة كبيرة مثلا زي ان انت شكيت في اخلاقه او حاجة زي كده، فانت اديله فرصة. لو الشخص ده انت شكيت في اخلاقه وحسيت ان هو بيلعب عليك او يعرف حد عليك او كده، وان هو نيته معاك مش كويسة، فطبعا لا تسيبه يعني. تمام. لكن لو انتوا اتخانقتوا مع بعض بسبب اي حاجة يعني غير النية اللي هي مش كويسة، او ان انت شخص محافظ قوي على نفسك وهو اتخانق معاك، اني عادي يعني آه لما مثلا يعلق على جسمك، على لبسك، على حاجة زي كده، انت تسكت وانت قلت لأ، فلأ، انت صح. لكن لو خناقة عادية عادي، ارجعوا لبعض. تمام. طيب هو عامة الشخص ده ندم عليك وعرف قيمتك. طيب عندي برج الثور. ممكن تكون انت برج الثور على فكرة اللي بتتفرج عليا. وعندي برج الحمل، عندي برج الحوت، برج الجدي، برج العقرب. بس كده، شكرا لكم. طيب نخش في المجموعة الأخيرة. آه طيب الشخص ده رومانسي، بيحب بقلبه قوي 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 قوي، متحكم ومسيطر. بيحب هو اللي يبقى في العلاقة، هو اللي ليه الرأي عامة يعني. الشخص ده مشهور في مكانه أو مشهور في المكان العمل اللي هو فيه. ناس كتيرة تعرفه، ناس كتير بتشوفه. ممكن يكون برضه مشهور على السوشيال ميديا أو ناس كتير تعرفه. الشخص ده متردد، هتلاقوه متردد، مش بيعرف ياخد القرار بسرعة، يقعد يفكر كتير، يفضل متعلق في الحاجة كتير أو في القرار اللي هو عاوز ياخده بيقعد كتير. عشان كده ممكن تكونوا هتحسوا ان هو ملول او مش بياخد خطوة، مش بياخد قرار، او انتوا مش عارفين معاه اول من اخر، لان هو بيحب ياخد قراره، يقعد كتير عبال ما يفكر. لكنه شخص رومانسي، رومانسي جدا وحنين. نشوف اكتر. الشخص ده مشهور في المكان اللي هو فيه، زي ما قلت لكم ناس كتير تعرفه. اموره المالية كويسة جدا. طيب ده انتوا تعرفوه، بتكلموه، تضحكوا عليا، داخلين تشوفوا وانتوا عارفينه. الشخص ده بتحسوا من ناحيته انه غامض، او انه في حاجات كتير مخبيها عليكم، انتوا متعرفوش عنه حاجة ومتعرفوش عن حياته حاجة. الشخص ده انتوا بتتكلموا معاه وتعرفوه. انا لسه مشوفتش تعرفوه ولا لا، بس هو ظاهر كده يعني، او هتتكلموا معاه. طيب الشخص ده نيته زواج، نيته بيت وأسرة، نيته يبني يبني أسرة وبيت معاكم.
بس هو زي ما قلت لكم كده متردد، يعني بيقعد كتير يفكر. طب شكله ايه؟ شكل الشخص ده ايه؟ شعره بني طويل، شعره بني طويل و طوله متوسط مش طويل الشخص ده، او بالنسبة لكم انتوا هو متوسط. نشوف برضه الباقي. بعيد عنكم في المكان اللي انتوا فيه، او هو في بلد وانتوا في بلد، او انتوا في مدينة وهو في مدينة. مش عارفة ليه حاسة انه بيلبس حاجة على راسه، شايفاه كده بس شعره ناعم وطويل. ماسك حاجة في ايديه الشخص ده، مش عارفة ماسك ايه، بس طالع لي ماسك حاجة في ايديه. بصوا تاني، ماسك حاجة في ايديه، في ايديه. الشخص ده مقدام وشجاع. مش شرط ان هو عشان بياخد قرار في وقت كبير يبقى هو معندوش الشجاعة او الاقدام على حاجة. لا، هو بيقعد يدرس كده امور شوية. تمام. انت تعرفه ولا لا؟ انتوا تعرفوه، بتتكلموا مع بعض، وحاسين ان هو رومانسي. انتوا تعرفوه يا جماعة. طب شغله ايه والعلاقة دي؟ طيب ما شاء الله. بص، هو شايل الهم في شغله، او او عاوز يبني نفسه بسرعة. ممكن يكون لسه في بداية حياته او كده. هو شايل الهم وعاوز يجري فيه، عاوز يحقق نجاحات بسرعة. الشخص ده طموح جدا. آه، زي ما قلت لكم بيلبس حاجة على راسه. ممكن يكون برضه شغله بيتطلب منه انه يلبس حاجة على راسه. ممكن يكون شغال حاجة ليها علاقة بالحيوانات، مثلا دكتور بيطري، أو هو عنده حيوان أليف بيربيه. ممكن يكون برج الأسد. ممكن يكون برضه شغال حاجة ليها علاقة بالاحتفالات، يعني زي منظم حفلات، منظم أفراح، بيعمل الديكور بتاع الفرح أو حاجة زي كده يعني. مهندس ديكور مثلا. طيب، العلاقة دي كويسة ولا لأ؟ فإن شاء الله. هو بصوا هنا 10 كوبايات، هو عاوز بيته سعادة وأسرة. وهنا جالي ذا هيروفنت، يعني زي ما قلت لكم يعني. إن شاء الله إن شاء الله الشخص ده، أيوة العلاقة معاه كويسة. هي مش محتاجة توضيح بس طيب، الشخص ده لو انتوا مش بتتكلموا مع بعض، الشخص ده بيراقبك وهتتكلموا مع بعض قريب جدا. بس انا حاسه ان انتوا بتتكلموا مع بعض وحاسينه شخص كده رومانسي كده وحنين وكلام من ده. لان هنا شخصيته طلع لي برضه هنا. انتوا تعرفوه ولا لا؟ طلع لي نفس الكروت. انتوا تعرفوه. ولو ما تعرفوهوش فان شاء الله يبقى في بينكم كلام قريب، ويبقى كلام كتير. اه طيب. بيقول لك باست لايف ريليشن شيب. الشخص ده انت حاسس ان انت تعرفه من زمان. الشخص ده حاسس ان انت شفته قبل كده، وهو السول ميت بتاعك مثلا، هو التوين فليم. آه، حاسس ان انت شفته او حلمت بيه قبل كده، او بتحلم بيه، او في تواصل روحي ما بينكم عالي قوي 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 قوي. دي النصيحة. تاني واحدة بيقول لك نيو لاف. في نيو لاف جاي لك، في حب جديد جاي لك. في بيقول لك نيو بيرسون، يور رومانتيك فيلينج. في حب جاي لك، وفي احاسيس بالحب وبالرومانسية في انتظارك ان شاء الله. طيب، الابراج اللي هنا: برج الثور، برج الحوت، برج السرطان. ممكن تكون برجك او برج يعني، ومش شرط برضه، عادي. برج الاسد، برج الدلو. بس كده. طيب كده انا خلصت القراءة. يا رب